السلام عليكم، شلونكم، اخباركم؟ حسين اعرف فيديو جديد. بهذا الفيديو راح اشرح كل شيء عن التحديث الجديد اللي هو 0.9.0. بالبداية ما احب اطول بالمقدمة، المهم خلينا نطب بصلب الموضوع. التحديثات اللي نزلت بهذا التحديث او الاشياء الجديدة بهذا التحديث هي اولا الوضع الليلي اللي يصير بالصدفة. انا لحد الان ما طلع لي بس مرة واحدة، وكنت معلق حتى ما لحقت اصور، ومن طلعت ورجعت فراحت اللقطة، ما لحقت اصور الوضع الليلي. مرة واحدة صارت من حدثت اللعبة لسه. تغير المناخ، 3 او 4 انواع مناخ باللعبة، 3 منهن او 2 منهن، واحد ظهر، واحد عصر، واحد مغربية. المغربية يصير لك ليل هذا ال game برا 10 دقائق تقريبا، وواحد ضباب. الضباب هذا كلش نادر، ولحد الآن أنا من لعبت لحد هسه ما طلع لي ولا مرة. والحركات الجديدة اللي تطفر من الباراشوت بطريقة شوية سموث وواقعية، وطريقة القفز من تطفر من البناية لبناية أو من بناية للقاع شوية، حد قام يحط ايده هيجي اليسرى يحركها وينبطح بسرعة، من يجي يركض ينبطح بسرعة. ما قاعد اراويكم لقطات، اريد استعجل شوية بالتحديث، بس اسولف لكم حتى لان احس الفيديوهات اللي شفتها لحد الان اللي نزلوها انا تاخرت وظليت اجمع معلومات حتى اجيب لكم معلومات مضبوطة. يطولون بالحكي بالخالي بلاش، ويعرض لك مقاطع وما ادري شنو على من هي، بس حكي وتشوفهم بعدين تروح تاكد من الموضوع. المهم عندك اماكن جديدة بالخريطة اللي هي ارانجل، الاماكن 3 جديدة، ومنطقة الخريفية او الربيع ما ادري ايش يسموها. المهم 3 بيوت، 3 اماكن بيوت جديدة. اول واحد بين ال school و shelter، اكو شارع يمه بيوت، والثاني يم زاركا الخريفية، المنطقة الخريفية اكو بيوت جديدة، والرابعة بين الجسر وال military base، تقدر تروح وتشوفهن. اصوات جديدة بين السيارات والدراجات، وتغييرات بسيطة بالصوت، وضافوا صدى من تضرب طلق داخل البيت، يعني يصير صدى، اشياء بسيطة. الشيء اللي عجبني صوت القنبلة و انفجارها صير شلون الونة بالحقيقة. اذا واحد منكم سامع صوت انفجار الله يجفينا شرهن، صير ونة بالاذن. المهم هو صدى قلت قنبلة امسجهن قدامي. اشياء بسيطة مثل تكبير الخريطة من تمشي سرعة او من تنزل من الطيارة بسرعة فائقة، تكبر الخريطة حتى تشوف الخريطة الصغيرة، يعني مو من تفتح الخريطة كلها تصير صغيرة البيوت، يكبر لك اياها حتى تشوف المكان اللي تريد تروح له. وراديو بالسيارة مثل ما هسه تقدر تروح على ال control، اعدادات control السيارة ال vehicle، هاي منه تفعله وتسد اذا تريد راديو. انا حاطه disable لان مزعج شوية. وشنو بعد، تسريحة الشعر جديدة منها تقدر تشوفها، اتوقع اي منها تسريحة الشعر جديدة. ما اوكي بعد وين تسريحة؟ تسريحة تصير قصيبتين مو قصيبة واحدة شلون هذه، بس قصيبتين. المهم اذا حصلت لقطة احط لكم اياها بالفيديو، اذا ما حصلت بعد تعذرونا. المهم هي تسريحة بسيطة ما تأثر لا تزيد ولا تنقص. صوت انفجار القنبلة، صوت حيوانات، صوت البومة ببداية الليل، وصوت الذيب بنص الليل، وصوت الديج بالصبح، وطريقة تعبئة الذخيرة ال reload من تترس مخزنك، طريقة جديدة يعني شوية سموث وأحلى. صوت الأسلحة اللي هي ال sniper rifle bolt action اللي هن الأوم والأم 24 والكار 98. الصوت من تسحب أقسام، من تسحب أقسام تضرب طلقة ويسحب أقسام يبدل طلقة على مود يضرب طلقة ثانية. البوش احنا نسميه بالعراق البوشة، من توقع بالقاع تطلع صوت، هذا ضافوه. بعد ايش عندك؟ الوضع الليلي، المناخ، الاشياء، سلاح AR اللي هو شبه ال AK، نسيت اسمه، راح عن بالي. تلقاه بكل الخرايط بس ندرة، كلش نادرة يعني، بس تلقاه حاله حال ال AK، ال M4، ذني تلقاه حاله حالهن، ما ضايفينه بال armory. سلاح قناص اللي هو QBU، بدال الميني بخريطة سان هوك تلقاه ميني، تقريبا نفس الميني هو بس شوية اقوى. بال assault rifle اللي هو ال QBU، هذا شوية اقوى من الميني، موجود بس بسان هوك. الميني شوية اسرع من عده وهذا شوية اقوى من عده، مو فرق يعني، تقريبا نفس الشي. لون الخريطة اللي ارانجل لونها شوية اخضر صارطوخ، وماطور وسيارة جديدة بسان هوك ضافوهن. ماطور هذا الذبان احنا نسميه، او المنغولية بالعراق نسميها، وسيارة شلون البيكم اللي بالصحراء بس شوية انعم من عندها، صغيرة. بعد ايش عندنا؟ تبديل السكوبات اللي هو فد شي، هذا فد شي كلش حلو باللعبة. اذا disable ما يطلع لك، واذا enable تقدر تبدل بين السكوبات. منها تقدر تضيفه وتشيله، هذا شوفوه، هذا تقدر تكبره وتقدر تصغره، وين ما تريد تحطه حطه بكيفك. المهم طريقة الانحناء اللي هي ال peek and fire، اللي هذه دائما اللي تشوفون المحترفين يستعملوها، عدلوا على الاعدادات مالتها. هسه انت من ما طالعت لك، اوقف خلينا ندخل تدريب لان بعض الناس ما يعرفون. ندخل تدريب هم اراويكم وهم نشرح عملي همين. يلا دخلنا game. من تنحني، سووها تقدر تشمر قنبلة وانت منحني. وبعد شنو؟ بعد شنو؟ تعديلات بالاعدادات، اذا تريد ال scope همين تظل ضاغط او تظل نقرة. okay خلينا ناخذ سكوبات اراويكم شو اسمها، اي سلاح حطينا. خلينا ناخذ السلاح الجديد اللي هو وين السلاح الجديد؟ ما ضايفينه. المهم عندك هسه هذا الجروزة من تنيشن بيها زين، تريد منها تبدل سكوبات، قبل يبدلك ال scope. هسه من نسوي scope طلع لك اياها. okay هسه انا ما مركب الشفتات لذلك شوي تشوفوني ما اعرف العب. المهم بعد شنو ايش قلنا؟ قلنا ال peek and fire الانحناء. هسه احنا disable، انا حاطهن جوا هذني، قاعد تشوف. خل اعليهن شويه. okay هذني زين. من تريد تسوي scope بيهن هسه هذني من تفعلهن، اذا disable تروح ما موجودة، enable تفعلها. حلو. منها اذا تريد تسوي scope، انا لغيتها هسه ما راح يسوي scope. اذا فعلتها من يدني يسوي scope. حلو. يقول لك هنا ال scope mode، اذا hold ايش قد ما تظل ضاغطها هو مسوي scope. شوف مسوي scope، من تهدها يوخر ال scope. حلو. ال mixed اذا تظل ضاغطها يظل مسوي scope، وهديتها يوخر ال scope. اذا ضغطت هم يظل يسوي scope، من تضغط مرة ثانية يرجع ال scope. اذا افتهمتوني افتهمتوني، اذا ما افتهمتوني يعني اثنين هن يسويهن سوا، اي واحد متعود عليهن اثنين هن عادي اللي يعجبك. ال lean mode اللي هو اذا تريد تظل ضاغطهن وخرت ايدك قبل يرجع، ضغطت مرة هاي هسه قاعد هاديد يعني. حلو. دست مرة ثانية لغاها. هذا الاشياء ضافوها بالتحديث الجديد. انا افضل ال tab لان دائما استعمل بس ال tab. عندك ال damage effect، الدم لو لون اخضر ما ادري يعني شنو القصد منها. عندك بعد شنو ال pick up، ضافوا السكوبات حتى شلون تضيفهن بكيفك وتنقصهن. ذن القنابل منا. ذن السكوبات مثل ما قلت، ذن الادوية وذن الطلق، ذن قديمات. المهم تعرفوهن. ال audio ضافوا شو اسمه بال graphics، ال graphics ضافوا هذا الجديد. وين؟ خلينا نطلع للوبي. دوخونا ذولا، خلينا نحكي براحتنا. ضافوا شكل جديد اللي هو ال movie او اي movie اللي هو كان فيلم بالنسخة اليابانية او الصينية. انا كنت العبها الصينية. حلو. الاعدادات مال الصورة جديدة اللي هي الهالوين، اتوقع للهالوين. اي هذه ما لكم علاقة بهذه. المهم ال haunted، haunted، اي haunted مال الهالوين وهيك شي. وهذا ال movie، ها شوفوا هذا ال movie style جديد. ال brightness السطوع مال اللعبة، ضافوه جديد. انا افضل اساطع لان مرات تصير ليل وفرق كوما بين السطوع العالي. هسه شوفوا هاي شلون ظلمة هيك، انتبهوا على الضوء اللي ورا ومن تعليها شلون. فبدال ما تعلي سطوع الموبايل كله على سطوع اللعبة، شوف شلون صارت شوية بيها سطوع. فهاي الاشياء كلها تقدر تروح تشوفها بالتحديث الجديد. واذا ما محدث اللعبة سويت فيديو شلون تحدثها، وطولت بيه شوية لان ظليت اسولف عن غير موضوع. انت اول دقيقتين بس تقدر تروح تشوفها وتكمل طريقة التحديث كاملة. واذا تريد طريقة ترسلها من صاحبك هم سويت فيديو. لهنا وصلنا لنهاية الفيديو. اذا عجبك الفيديو حط لنا like واشترك بالقناة اذا كنت ما مشترك، ونشوفكم في اقرب وقت ان شاء الله. السلام عليكم.